मजलिस का बाकायदा आगाज़ दुआ इमाम ज़माना से करेंगे, इसलिए कि ये अफजल तरीन दुआ है दुआ इमाम ज़माना, क्योंकि ये तमाम मजालिस जहाँ जहाँ बरपा हैं वो हकीकत में पुरसा है इमाम ज़माना के लिए, उनके जद का। तो हर मजलिस से आगाज़ में दुआ इमाम ज़माना से आगाज़ होने चाहिए मजलिस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलियक अल-हुज्जत इब्न हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाई फी हाज़िहि अस्साअ व फी कुल्लि साअ वलिया व हाफ़िज़ा वक़ाइदा वनासिरा वदलीला वअयना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ वतुमत्तिअहु برحمتك يا أرحم الراحمين بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الزوج فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلعلع كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء
قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد عزمت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد عزمت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابني عم رسول الله فقلت نعم هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي والصاحب لوائي قد عزمت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد عزمت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن عبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل
يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى العاد لأكون معهم سادسا؟ وقال الله نعم قد أذنت لك. فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي بإن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفر لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله عما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحوم مغفور افتخار शाह साहब और उनके वालिदैन मरहूम, उनके तमाम रिश्तेदारों में से जो मरहूमिन हुए और आप तमाम मोमिनात के मरहूमिन के लिए रहिमल्लाहु मन करा अल-फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। कबूली हाजात बीमारों की शिफायाबी के लिए बिलाखस एजाज साहब और उनके भतीजों की तरफ से जो मजलिस मुनाकिद हुई है, पालने वाले उनके तौफीक़ात खैर के लिए, उनकी सेहत सलामती के लिए, उनके कारोबार में तरक्की के लिए, उनकी हर हाजत की कबूली के लिए और हाजिर मोमिनात की हाजात की कबूली के लिए 5 मरतबा मजीब की तिलावत फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआहु वयक्शिफुस्सूअ। अम्मा युजीबुल
مضطر إذا داه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا داه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا داه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا داه ويكشف السوء يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام يا رب محمد بحق محمد اشف صدر محمد بظهور الحجة يا رب علي بحق علي اشف صدر علي بظهور الحجة يا رب فاطمة بحق فاطمة اشف صدر فاطمة بظهور الحجة يا رب الحسن بحق الحسن اشف صدر الحسن بظهور الحجة يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد صلوات پڑھ لیں محمد وآل محمد اللهم صل علی محمد ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ تاکہ پتہ چلے کہ مجلس شروع ہو چکی ہے کیونکہ آج جمعۃ المبارک تھا اس وجہ سے پروگرام جو ہے تھوڑا لیٹ ہوا ہے اس کے لیے معذرت خواہ ہیں اور میں ذاکر صاحب کو دعوت دینے سے پہلے فقط 2 منٹ جو ہے قرآن کی جو ہے ایک آیت ہے جس میں سورہ اسراء کی آیت نمبر 9 کا ایک حصہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم یہ قرآن ہدایت کرتا ہے اس چیز کی طرف کی جو سب سے زیادہ مستقیم ہے جو سب سے زیادہ سیدھی ہے جو سب سے زیادہ مضبوط ہے اور یہ میں نے بھی دیکھا ہے ابھی بیٹھے ہوئے میں نے دیکھا ہے کہ ھذا القرآن یہ جو 2 لفظ ہیں بہذا القرآن اس کو چھوڑ کے یعنی ھذا القرآن جو ہے قرآن میں 14 مرتبہ آیا ہے اور اقوام جو ہے اس کی اگر علم اعداد دیکھے جو علم جفر ہے تو ایک عدد بنتا ہے الف کا قاف کے 100 واو کے 6 اور میم کے 40 147 14 7 1 اور 4 5 5 اور 7 12 یعنی یہ قرآن ہدایت کرتا ہے انسان کی 12 کی ولایت کی طرف اس لیے امیر المومنین نے فرمایا من اقام ولایتی فقد اقام الصلاۃ جس نے میری ولایت پہ جو قائم ہو گیا تو اس نے صلاۃ کو قائم کر دیا تو میں انہی الفاظ کے ساتھ ذاکر عرفان عباس کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے مواعظ حسنہ سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں
खड़े हो।